السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وانتم كتشاهدوا هاد la vidéo. اليوم غنحضر معكم واحد التحلية اللي كتجي رائعة وزوينه وبواحد المكون ديال النكهة ديال الحامض. انتم راه غتشوفوا معايا كي كتجي البنات زوينة، كنتمنى تجربوها. البنات اللي كيتفرج فيا ما ينساني من واحد ال like، الله يجازيكم بخير. واللي ما تابونيش في القناة abonna في القناة وتبارطاجيها وشكرا. التحلية ديالي كي كتجي، بسم الله على بركة الله. ندوزو لطريقه التحضير. عندي هنايا 3 المعالق ديال السنيده، عندي هاد flan ديال vanille، عندي نشا او مايزينا، وعندي 8 لتر الحليب والقشور الحامضه، راه كيجي فيها هاد الحامض رائعة ومنعشه. نديرو 3 د المعالق ديال المايزينا، نحكو الحامضه، نحكو ليها البنات ها الفوق هذاك الصفر، حاولوا تحكوا ليها الفوقاني، القشرة الفوقانيه، حيت داك البيض راه كيطلق واحد المرورية كيكون حار. حكوا ليها داك الصفر الفوقاني على هذا الشكل هذا. صافي كنستمروا حتى كنحكوا كاع ديك الحامضه اللي عندنا. كنديروا لترات الحليب، كنحركو كامل هادشي البنات باش ما تكور لينا مايزينا. كنحركو ونرجعو فوق البوطه يطيب وتحرك المسامير باش ما تلصق لينا. صافي البنات وحتى كيعقد لينا. ها نتوما على هاد الشكل كيفاش كيجي. وصافي وكنديروا داك العصير ديال ليمونه حامضه هذيك اللي بقات لينا على هذا الشكل كي كيكون القوام ديالو. صافي ندوز هنايا نقدمو عفوا نخويوه في الكيسان. على هذا الشكل البنات بعد ما كيعمروا الكيسان كنديروهم في الثلاجة حتى كيبردوا تقريبا شي ساعة المكانة كتبرد التحلية ديالنا. بعدا غندوزو للتزيين، الطريقة ديال التزيين. هانتوما البنات عندي واحد les casseroles درت فيها معلقه ديال الزبدة ديال الاكلة البنات، نوعية جيدة. ودرت تمايا شي 2 معالق ديال السكر سنيده. عندي هنايا عويد، نتوما اي حاجة كتفضلوها ديروها، بحال ديروا البنان قطع طريفات فوق منه بشوية الزبيب ولا الشوفان. محمر ولا تفاح. انا درت البنان، هادشي اللي توفر عندي درتو. وصافي وكنستمر كنقطع داك الحبة ديال البعويد اللي عندي ونعسلهم. اللي بغى القرفه يديرها ليها، انا ما درتهاش. اللي بغى شوية ديال القرفه غيديرها يعسلهم. صافي حتى كنستمروا نقطعوا بحال هكا كامل، نحطو يتعسل. هانتوما البنات درتو فوق الكاسرونه، فوق البوطه عفوا، تتعسل. نخوي في الكيسان ديالي بعد ما بردو، كنخوي داك الخليط ديال البعويد فوق التحلية ديالي. خليته شوية تبرد وعاد كنزوق به هاد الكيسان. كنتمنى تجربوها البنات، كتجي باردة ومنعشه، وفي هذا الصيف هذا حيت فيها الحامض. صافي وكنستمر حتى كنقاد ليهم فوق هكايا بداك الخليط اللي عندي. ومن بعد كنحمر شوية د اللوز effilé كنديرو في الفوق. هانتوما البنات بعد ما بردوا ليا كيفاش كيجيو رائعين. البنات اللي كيتفرج كما قلت لكم ما ينساني واحد اللايك، الله يجازيكم بخير فضلا وليس امرا، وشكرا على الدعم ديالكم للقناة وعلى الاشتراك ديالكم.